أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء عوجا وأنتم شهداء. وما الله بغافل عما تعملون. وما الله بغافل عما تعملون. قل يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا مكروا يا آمنوا إن تطيعوا يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسول وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وآيات وكيف تكفرون جي وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله. ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. ومن يعتصم بالله فقد هدي ومن قلنا كرو ومن يعتصم بالله ومن يعتصم بالله فقد قلنا هدي كرو إلى ومن يعتصم بالله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. दोबारा पढ़िए शुरू से। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء. من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء. وما الله بغافل عما تعملون. وما الله بغافل عما تعملون. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا إن تطيعوا مت करे يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من آمنوا الذين يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا मत करे يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. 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 يردوكم بعد إيمانكم करो भाई كافرين. يردوكم بعد إيمانكم كافرين. يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله
فكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله. ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته تموتن ولا تموتن ولا تموت ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.